السلام الخوت صافا ترونكيل. عسيت واحد لاسيونس ديال لاصال، خدمنا شويه لي بيسابس. المقولة المغربية تعطينا شهر وبغيت شهر. بون، بغيت نهضر لكم على واحد القضية اليوم ديال الاستثمار في الديفلوبمنت، في البروغراماسيون انفستمنت. انا اعوذ بالله من قولة انا خسرت بريسك 20 مليون في ايكول بريفي. ماشي خسرت، استثمرت 20 مليون في ايكول بريفي باش قريت 5 سنين ديال ديفلوبمون. وهاد الفلوس اللي خسرتهم رجعوا في العام الاول. داكور، دونك الانسان خصو يستثمر في راسو. دونك كاين استثمار، تدخل دير فورماسيون تخلص على راسك فلوس. الا كنتي قريتي في الدوله بيس، ولكن الانسان خصو يستثمر في راسو عاوتاني. كاين دي فورماسيون اوديمي، كاين بزاف د الحوايج. واحد البريزيدون امريكان سميتو يمكن بنجامين فرانكلين قال اقوى احسن استثمار هو الاستثمار في المعرفه. كتلقى دابا دول بحال فرنسا، الالمان، الجابون، دول ما عندهم لا بترول لا غاز لا فوسفات لا حوت، تكرر تاع البحوره وداك الشيء. ومن الدول المتطوره في العالم، علاش؟ حيت استثمروا فاش؟ استثمروا في المعرفه، واستثمروا في الانسان. دونك تستثمر في المعرفه كترجع عليك، ب شي با كتستثمر في باغ اكزومبل. تيقول لك تستثمر في الديور، في الارض. شحال كترجع لك؟ كترجع لك 6% في العام. نو، بحال استثمرتي 100 مليون غترجع لك في باغ اكزومبل 6 ملايين في العام. ولكن الاستثمار في المعرفه كيرجع لك جو بونس ان بورسونتاج اللي كثر من كثر من 100%. جو بونس كتخسر شي با، غتخسر باغ اكزومبل غتخسر 50 اورو ولا 500 درهم باش تشري كتاب، ولا 20 اورو ولا 10 اورو باش دير اون فورماسيون. كتلقى بها خدمه اللي كتاخذ فيها باغ اكزومبل 2000 اورو 3000 اورو ولا. دونك الانسان ديما خصو يستثمر في راسو، يتعلم ديما دي لونغاج بروغراماسيون جداد. بحال الاستثمار يعني عنده باغ اكزومبل عنده واحد المبلغ ولا عنده واحد الكابيتال ديال العاقه، كيمشي كيستثمر شويه باغ اكزومبل في الطوموبيلات، شويه في في الديور، شويه في القص، شويه في دونك في في لابورس، شويه في دونك دونك لا ميم شوز بالنسبه لان بروغرامور. خصو يستثمر شويه باغ اكزومبل شويه في جافا، شويه في الويب، شويه في السي اس اس، شويه في في لي باز دوني. دونك باش يكون كي الفاس فين ما حطوه يحفر. داكور، دونك هذا هو البرانسيب. الانسان خصو يكون ماشي ما يركزش على على دومين واحد. باش كيف ما كاين واحد المقولة اش كتقول لك كوم كوا، كتقول لك ما تحطش البيض كامل في سله وحده. باش الا مشى ليك من باغ اكزومبل تهرست ليك السله، ما يمشيلكش البيض كامل. دونك خصك تحط البيض تاعك بزاف د السلات باش الا تهرست وحده يبقى لك شويه شويه. دونك فهمتوا ليدي؟ دونك الانسان باغ اكزومبل الا وقعت فرضوا شي فضيحه في الجافا باغ اكزومبل، ولي زونتربريز كاملين غيميغريو من الجافا. الا بقيتي كنتي شاد غير الجافا، كنتي غير اكسبير في الجافا، دوزتي فيها 20 عام، ابخي سالات ديمودات، دونك غتبقى محنسر. دونك الانسان خصو يشد شويه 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 من الحاجه، ويتسبيساليزا في حاجه وحده. ولكن ديما يكون عنده واحد بحال يكون عنده بحال شي با، بحال خازن، عنده واحد الاحتياطي في بلاصه اخرى باش يوقع شي مشكل يديباني بيه. كانت هذه اللي دار الدراري، ونمشيو نضربو شي دويشه. يلا، بيس.